تعي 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 بيضة بيضة كمان. والله أول واحد أقرأ. إذا الطعم معروف يعني. سامع؟ بأمرك. خير شرفك الصبح اللي خي يجيب قش، إذا تذكرت بجيب، ما تذكرت قل لي بس، ابعث لي صوت بشرفك. أوكي. ليك القرنص ليك. ما حكيناك شو بك يا زلمة؟ والله ليك هو صحيح طير جربان بس له ذكريات حلوة. هي بتضل طرف الفيديو، هي اللي بتضل معي. الله يعطيكم العافية يا شباب. باي. خزر عادي يبارك بالزوار خليه يخزر بعاد. هذا إذا خزر شغل عبد النسيب وتعبه كله راح. لا إنه صغير شايف؟ هي كلها حجر يضربها من وقت تلاقي صار شيء يعني. هون أحسن. يقول لك الأبواب حلوة. يجيب حداد يقول الأبواب. هذه مش هنسكر الأبواب كلها.
بس شو بدك تغفل الزبالة؟